100؟ تذكرت. ليش ما وقعتي التفويض؟ لسه في يومين عطلة، بركي غيروا رأيهم الجماعة، بيعود بيروح علينا المليون دولار. ليكن الجماعة التانيين تبع new combination ناطرين على الدقرة. يا لطيف امي شو قارحة، انا رايح انقع حالي بالبيانو، بركي بتفش النبيرة.